للزكام، للرشح، لوجع الحلق، للبلغم، لكل مشاكل الحلق والبلعوم. وصفة للسعلة حتى بتفيد كمان، ولا أروع من هيك. المهم نطبقها صح. منجيب معلقة صغيرة من الكركم المبشور فريش، جيبوا لا تجيبوا البودرة. معلقة صغيرة من الزنجبيل الفريش المبشور، نص معلقة، نص ليمونة معصورة وفريش، افتحوها مو تجيبوها من باب البراد صار له شهر قاعدة. بنعصرها رأسا وبنحط عليها معلقة صغيرة من العسل الطبيعي. مو تجيبوا العسل تبع 2 يورو من السوبر ماركت، جيبوا عسل. اقروا بالمحتويات، بالمكونات ما يكون فيه سكر، هذا بيكون طبيعي ومن سعره بيبين معنا. بنكتلهم مي سخنة ومنغطيهم لمدة 10 دقايق وبنشرب كاسة الصبح وكاسة المساء. والله لو شاب مشورب كان ضعفان بده يطيب بده يطيب بده يطيب.